السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى ربي تكونوا بصحة جيدة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا يا أرحم الراحمين، وتعطي كل واحد داكشي اللي بغا بخاطرو، تفك الضيق على أي واحد، وتحقق أحلام أي واحد، وتصلح أحوالنا وأحوال المسلمين أجمعين يا رب العالمين. عندنا هنا شوية تاع الدجاج، درت عليهم نص بصيلة وميتشة، قطعت ميتشة درتها مع البصلة، شوية عطرية الإبزار، الزنجبير، شوية تحميرة مليحة، الخرق ومعرق، الزيت، ثومة محكوكة، جوج دروج تاع الثوم محكوك. غادي تقليها هادشي مزيان، غادي تقليها هادشي مزيان. درت الميطيشة هاد المرة مع البصيلة، كتجي زوينة. الدجاج راه كتجي مع المطيشة، ماشي ما كتجيش معاها. اذا كنا غنديرو الدجاج ندغمرو داك الشيء مزيان. ضرب الطيسة، خليتها بحال هكا، قطعتها غير جوج، كتعجبني بحال هكا تكون باينة. قطعت شوية الحامض المصير، شوية ديال الزيت ونحمر، الزيتون دهنا، شوية زربيع من الفوق، شوية عنبي. في أمان الله وحفظ الله على خير.